السلام عليكم. اليوم جيتكم في هذا الفيديو جديد، نتمنى يعجبكم. هذا الفيديو غنشرح فيه طريقه ديال الخدمة ديال الضريسات المغلفين او ضريسات اللي كيتسموا بالبريوات. يعني كيجيو على هذا الشكل، كيجيو في الكمام ديال الجلابه او القفتان، وكيجيو في الكم في القبعة عفوا، كيجيو على هذا الشكل، كيجيو زوينين تخدميهم في جلابه او قفتان. وهذه البنات البره الشرقية، الطرز تاع البره الشرقية كيجي على هذا الشكل، كيجي زوين وكتجي. هنا عندي الكم ديال واحد القفتان، وعندي الخيط برمه على ثلاثة ديال الشعرات، والبره نمره 5. هنا غنخلي تقريبا الجهة اللي غادي نكفف باش نخدم عليها الملاقيه تاع الكم. نبدا على بركة الله. هنا كنضرب في الثوب، وكان ديك العوينة كنحشي فيها البره باش كنقفل الخيط في الثوب. غنجي حداه ما نبعدش بزاف، وغادي نضرب عاود في الثوب باش تكون عندي غرزه. هنا كنهز هذيك السنينه والخيط كنرميه على يدي اليسار، كنلوي جوج لويات وكنحاول نطلع الخيط الفوق ونزير بيديا باش يجي الضريس يجي واقف. حاولوا تزيروا، تلووا شوية بيديكم وتزيروا. الخيط كنرميه للجهة عاود ديال اليمين، وكندور الخيط على الخدمة. نحاولوا نقادو بيدينا باش يجي الخيط طايح، وحاولوا تزيروا بيديكم. هادي راه هاد الضريسات كيبغوا يتزيروا، الا ما تزيروش كيجيو طايحين. ما كنبعدش على الضربة، كنقرب ليها. كنعاود نهز نحشي البره في السنينه الثانية، وكنلوي جوج لويات. كنحاول نطلع الخيط الفوق. دابا غنهز هاد الغرزه وغنلوي جوج لويات ونطلع الفوق، ونحاول نزير بيدي باش تجيني الخدمة مزيره وواقفه. دابا غنبدا نلوي عليهم. غنجي الغرزه الاولى اللي كاينه لتحت ونبدا غنبدا نغلف في الطريص. نهز الاولى، الثانية، الثالثة، والخيط كيكون داير على الجهة ديال اليسار، ما تلوحوش من الجهة الاخرى، لوحوه جهتكم، الجهة فين كتخدموا. وحاولوا تقادوا بيديكم، تدفعوا الخيط باش يجي مقاد. كتبقاو تخدموا غير على ديك العوينة وانتم كتعمروا. ما تبعدوش بزاف، وضربوا البره في الثوب. تعاودوا تهزوا في هذيك السنينه وتلووا جوج لويات. كاين اللي هذيك السنينه ما كيخدمش عليها، كيخلي ديك السنينه ويعاود يدير سنينه اخرى على حسب الشكل اللي يعجبكم. المهم انا كنخدم بحال هاد الطريقة. هنايا تعاودوا ديروا سنينه حدا الغرزه الاولى، غترجعوا ديروا فيها جوج لويات، نفس اللي خدمت في الضريس الاول نفس اللي غنخدم في الضريس الثاني. المهم نعاود نشاركو معكم باش يكون لكم الشرح مفهوم. نعاود نلوي جوج لويات ونحاول نطلع الخيط الفوق باش تجيني. الخدمة واقفة. غادي نرجع للعوينه الاولى اللي خدمت وغادي نلوي عليها، هي الاولى والثانية الثالثة الرابعة حاولوا تزيروا بيديكم. 5. بغيتو ديروا 4 ديال اللويات ديروهم، بغيتو ديروا 5 ديروهم، على حسب تتبان لكم هذاك الضريس كيعمر. ما كنبعدش بزاف وكنعاود نضرب في الثوم. هذا الضريس كيجي زوين، ولكن التليفون ما مبينوش على حقه. هنا البنات كنرجع عاود كنلوي الخيط على الضريس. حاولوا تقادوا الخدمة بيديكم باش تجيكم واقفة. المهم البنات كنبقى غادا على داك الشكل كيف خدمت بالضريس الاول والثاني، غنبقى نكمل به حتى كندير 4 ضريسات. هنا سالا ليا الخيط، غنوريكم الطريقة باش تدفنوا الخيط. غتقلبوا الثوب الجهة اللورانيه ديال الخدمة وغتحاولوا تحشوا البره في الثوب، ما تخرجوهاش من الجهة القداميه. كتحشوا البره وكتاخذوا واحد المسافة كبيرة شوية، عاد كتخرجوا البره من الجهة الاخرى. شفتوا ما كيبانش العيب القدام تاع الثوب. هاد الخيط اللي بقى غادي نقطعو بالمقص. هذه هي الطريقة الا بغيتو تدفنوا الخيط. صافي البنات، هاد الضريسات كيجيو على هاد الشكل. غندير بلون اخر تاع الثوب، غنخدم بهاد اللون. انا هاد الخدمة بغيت ندير فيها جوج الالوان. صافي كنهز من هذيك العوينة الاولى ديال الضريسه، وكنهز في هاد العوينة تاع الخيط باش كنقفل الخيط. صافي كنمشي على الخدمة اللي خدمت الاولى نكمل عليها بهاد اللون تاع الثوب. هاد الضريسات كيجيو على هاد الشكل. ونتمنى البنات يعجبكم هذا الفيديو، تخلوا لي واحد like واشتراك.